اهلا وسهلا ومرحبا بكم. كيف ما كتشوفوا اليوم غادي نديروا المقبلات، تشكيله ديال المقبلات على الطريقه المغربيه وشويه الاسيويه مع اللبنانيه. خليكم معايا، ما تنسوش الاشتراك واللايك والشير مع الاصدقاء للتشجيع، وكنتمنى التوفيق للجميع. شكرا. غنبداو بجوج بنجالات وفليفله اللي غنشويوهم. وهنا عندي الجزر مقطع دواور، وعندي بطاطا حلوه مقطعه دواور، والقرعه خضراء مقطعه من النص وطرونشات صغار. غادي نديروهم يتسلقوا كل وحده في كاسرولتها بوحدها. وفي هذا الاثناء غندير نوجدوا التتبيله ديال الدجاج. الوغ شويه ديال سكينجبير، شويه ديال الخرقوم، القرفه، التحميره، الابزار، تلفت فين نديرو وعندنا ثوم مجفف. الكاميرا ما كتبينش، ها هو كيبان. وغادي نديرو معلقه تقريبا ديال عصير الحامض، ومن بعد غادي نديرو شويه ديال الملح. وكنخلطوهم حتى كيتمتزجوا مزيان. وعاد كنضيفو عليهم الفيلي. انا عندي فيلي ديال اولا بغوشيت د صدر الدجاج، وكنحاولوا نخلطوا الدجاج مع العطريه ديالو حتى كيشرب مزيان، كيتشرب مزيان داك اللي قامه. كنغطيوه وكنخليوه واحد نص ساعه او ساعه على ما يشرب مزيان. هنا كيف ما كتشوفوا راني درت كل وحده في الكاسرونه ديالها. بطاطا حلوه في كاسرونه، الجزر حتى هو في كاسرونه، وواحد جوج بيضات سلقتهم. هنا ها هما تسلقوا. كنقيو الفلفله والبنجال ديالنا اللي شوينا، وكنقطعوا طروفه. الفلفله انا قطعتها، قطعت الباذنجان اللي غنديرو متبل، يعني هذا متبل الباذنجان اصلا ديجا درتو في القناه، راني ديجا حاطه واحد الفيديو خاص به، ساهل وكيجي بنين. دونك الباذنجان ملي كيتشوى كنقيوه وكنقطعو محدو سخون شويه كنمعسوه. غنضيف له شويه او راس ديال فص الثومه، وغنضيف له شويه ديال الحامض والملح، وثلاثه المعالق ديال الطحينه، طحينه السمسم. هي 3 كتجي بنينه، كتبننو بزاف. الحامض تقريبا شي معلقه كبيره ديال الحامض. ومن بعد كنضيف واحد الملعقه ديال اليوغورت الطبيعي، وكنمزج مزيان حتى كيتخلط الخليط. وعرفتي ما كيبقاش يبان كاع الطعم ديال البنجال. والتزيين كنزينو هكذا بالمعلقه، كنديرو حفيره وكنديرو شويه ديال زيت الزيتون. بالنسبه للجزر غادي ندير له غير شويه ديال القزبر ومعدنوس مفرومين، شويه الملح، شويه الابزار، وشويه ديال زيت المائده، وغادي نخلطو مع بعضياتو. اما بالنسبه للفلفله مشويه كنعمل الملح، الكمون وزيت الزيتون صافي لا غير، وكنخلطها وكنخليها
كتمازج مزيان فلفله مشويه مع زيت العود ومع الكمون، كتعطي واحد النسمه يا سلام. البطاطا الحلوه غادي نمعسها وغنضيف عليها واحد شويه ديال الزبده على حسب الذوق، وغنضيف ليها شويه ديال الملح وشويه ديال الابزار، وغادي نمسحهم مزيان حتى كيتمازجوا باش كتولي عندي واحد لا بيغي اورانج، بيغي ديال البطاطا حلوه حتى هي كتجي بنينه. وكنزينوها غير بالفرشات بحال هكايا. وهنا عندي ديجا 4 ديال المقبلات اللي راهم وجدوا معاهم البيضات اللي سلقت. ها هو الدجاج كنجيبوه كنبداو بالمقله، كنديروا فيها شويه ديال زيت العود من الاحسن، انا كنفضل كنشحروا واحد شويه، كنقلبوا بشويه بشويه حتى كيتشحر مزيان. تشنشيط كنستمروا على هذا المنوال اللي كنقلبوه بشويه بشويه حتى كيتحمر لينا مزيان، كنحسوا به قريب يطيب او طاب. كنضيفوا عليه داك القرعه الخضراء اللي كنا مقطعين ومخلينها على جنب، وكنضيفوا شويه القزبر بالمعدنوس، وكنغطيو عليه واحد 5 دقائق غير على بال ما تطلق شويه الميها ديالها هذيك القرعه وتحمر لينا بالزويته وتشرب شويه الاقامه. داك الساعات كنضيفوا 4 كاس ديال الماء وكنغطيو عليهم حتى كيطيبوا مزيان بجوج بهم. ابخي كنسيباريوهم، كنزولو كل واحد بوحدو في طبسيل، وهذيك المرق كنصوطي فيه شويه ديك البيضات المسلوقات. هذا هو الشكل النهائي ديال تشكيله المقبلات ديالنا مع الدجاج. ودرت عصير ديال البلاح مع سلطه الخس والخيار. بالصحه والراحه، ما تنسونيش من اللايك والتعاليق الحلوه ديالكم، وكنتمنى لكم صيف سعيد وايام سعيده. بسلامه.